سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي، وشكرا للناس الجدد اللي دخلوا عندي، واللي ما مشتركيش نقول لكم مرحبا ومرحبا بكم في عالم تاعي، في عالمي الصغير. وفضلا وليس امرا، الا بغيتو تشتركوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس، وما تنساوش like للفيديو اذا عجبكم، وفرجه ممتعة. كما راكم تشوفوا اليوم في العنوان، بغيت ندير لكم جولة في l'hôtel اللي قعدنا فيه والبلاصه اللي رحنا ليها، ونتمنى يعجبكم.